السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساء الخير، فيديو مع حضراتكم. يا رب الجميع يكون بألف خير وصحة وسلامة يا رب. فيديو النهارده يا جماعة عامله عشان اتكلم معاك في موضوعين اتنين. الموضوع الأولاني مين مدرب الأهلي في مباراة فاركو، والموضوع الثاني أزمة بيراميدز والانسحاب من الدوري. قبل أي حاجة بس أتمنى من أي حد يتفرج معانا على الفيديو اضرب لايك واشترك في القناة دعما لأخوك عشان الفيديو يكبر ويوصل للناس كلها. النهارده يا جماعه كان في اجتماع لرابطه الانديه بحضور 16 نادي او 16 مندوب لكل الانديه ما عدا ناديين ما حضروش الاجتماع، وهما الزمالك وبيراميدز. ودايما الزمالك وبيراميدز مع بعض في كل حاجه، انسحاب مش انسحاب، ازمه مش ازمه، نحضر ما نحضرش، هما على طول مع بعض في كل حاجه. ايضا برضو النهارده خلاص اعلن رسميا خالد عبد الفتاح خروجه من النادي الاهلي، انتقال للبنك الاهلي بدايه من الموسم الجاي. امبارح بعد مباراة الاهلي والبنك الاهلي في مباراة صعبة، في مباراة النادي الاهلي انهاها بهدف قاتل، هدف حاسم عن طريق وسام ابو علي، يعتلي صدارة جدول الترتيب برصيد 55 نقطة. النادي الاهلي على بعد نقطة واحدة من تتويج باللقب رقم 45. مباراة فاركو يا جماعة مباراة ما هي سهلة، مباراة صعبة زي امبارح برضو ايضا كانت مباراة صعبة، مباراة راحت يعني حتى الرمق الاخير كنا قاعدين على الاعصاب حاطين ايدينا على قلبنا في حال لو الاهلي كان خسر الدوري. لكن الحمد لله على المكسب، الحمد لله على الثلاث نقط، يتبقى خطوه واحده وباذن الله النادي الاهلي يقدر يكسب فاركو، اكسب 1-0 حتى. مباراة فاركو يا جماعة مباراة ما هي سهلة، بتلعب خصم عنيد، بتلعب خصم هو غلب المنافس معاك على دوري بيراميدز 3-2، في فرقة بتعرف تلعب كرة كويسة مع أحمد خطاب، عامل معاهم مشوار كويس، فلا بد إن أنت تكسب المباراة. ومش هبص على مباراة سيراميكا وبيراميدز تتلعب ولا ما تتلعبش. خلينا الأول أتكلم معاك في موضوع مين مدرب النادي الأهلي. بعد مباراة البنك الأهلي امبارح لقيت حالة من الجدل وفي ناس كتيرة بتتكلم. لو جيت تتكلم يعني على الورق كان المفروض يكون كابتن عماد النحاس هي اخر مباراه له امبارح كمدير فني، والمفروض من ابتداء من مباراه فاركو هيكون المدرب الجديد خوسيه الريفيرو، الراجل اللي هنا في القاهره بقاله 4 5 ايام عمل عده لقاءات او عده اجتماعات مع كابتن محمود الخطيب لتوليه القياده الفنيه، ولكن النادي الاهلي لحد الان لسه ما اعلنش عن المدرب بصفه رسميه. فكل الناس قاعده تقول لك مين هيكون مدرب النادي الاهلي في مباراه فاركو، وهل هتدي الفرصه او هتكمل الفرصه بعماد النحاس ولا خوسيرو فيرو هيتولى القياده الفنيه. لسه على مباراه فاركو 10 ايام، ففي خلال ال 10 ايام دولت وارد ان حاجات كتيره تحصل. فهل انت من رايك شايف ان مين يكون المدرب؟ هل عماد النحاس يكمل لحد نهايه الدوري ونهايه المباراه ولا خوسيرو فيرو؟ لو جيت تكلمني انا على المستوى الشخصي انا اتمنى وجود او بقاء عماد النحاس لحد ما تخلص مباراه فاركو. عماد النحاس بمحمد شوقي بكابتن محمد يوسف، بالناس اللي جت في فتره صعبه، الناس اللي جت في فتره يعني ما النادي الاهلي ما كانش في افضل حال. النادي الاهلي كان خروج من صن داون من افريقيا امام صن داون، رحيل مارسيل كولر، النادي الاهلي كان تاني المجموعه او تاني الدوري. فمع قدوم كابتن عماد النحاس وكسب بتروجيت وكسب الحرس وكسب كسب سيراميكا وكسب البنك الاهلي، مع تعثر واثنين لفريق بيراميدز قدر اللي هو عماد النحاس مع النادي الاهلي يتصدر جدول الترتيب. فانا من رايي انا، وده انت ممكن تكون معارضني في الراي وممكن تكون مؤيد في الراي، فانا دلوقتي ما ينفعش ان انا خلاص كابتن عماد النحاس في 3 4 ماتشات مسك فيهم النادي الاهلي، عمل ثبات للتشكيل، عمل طريقه كويسه، عمل اداء كويس، بكسب كل مباراه، معتري صداره جدول الترتيب، ما ينفعش خالص ان انا اجيب في مرحله او في مباراه مهمه، مباراه لتاني مره بقولها لك ما هي سهله على الاطلاق. النادي الاهلي لازما ولا بد من الفوز على مباراه فاركو. حكايه ان انا انزل وانا عندي التعادل هكسب البطوله دي انا ما بحبهاش، انا ما بحبش قصه ان انا ابقى نازل على تعادل. ممكن ان بيراميدز يكسب سيراميكا لو في حاله لو المباراه اتلعبت 5-0 6-0، صعبه صعبه ولكنها ليست مستحيله. وانت عارف ان السنه دي جدول او السنه دي البطوله بتحسم بالاهداف المباشره. حاليا حتى لو الاثنين كانوا امبارح الاهلي طلع تعادل والبيراميدز كسب وفي نفس الرصيد، الاهلي مركز اول برصيد اللي انت ليك فارق 5 اهداف. فقصه ان انت تبقى نازل مباراه فاركو تقول والله حتى لو احنا تعادلنا انا هاخد البطوله، لا، وخصوصا ان الماتشين هيكونوا في توقيت واحد. فانا اتمنى مكسب حتى لو 1-0. فما ينفعش ان انا اجي في مباراه صعبه هي فعلا مباراه الحسم
اغير المدرب. كابتن عماد النحاس عمل كل حاجه، التوليفه اللعيبه اخذت عليه، اخذ على اللعيبه، شفنا الاداء، شفنا طريقه اللعب مختلفه، شفنا ان انت في عندك نزاعه هجوميه، تكسب 3 تكسب 5، امبارح بتجيب جونين. فالنادي الاهلي في وضعيه او شكل مختلف افضل من مارسيل كولر. انا ما بقولكش ان عماد النحاس يستمر كمدير فني، لا، لكن امبارح او بكره، امبارح عمل، ومباراه فاركو المباراه اللي جايه اتمنى اللي هو يكون على دكه البدلاء كمدير فني. ما ينفعش يا جماعه ان انا اجيب مدرب لسه جاي اول مباراه اقول له تعالى امسك الفريق في مباراه صعبه، في مباراه هي مباراه الحسم. يبقى انا كده بعمل المدرب ده كارت محروق في حال لا قدر الله ما كسبناش. فلازم ان انا كمباراه البنك مباراه فاركو يكون عماد النحاس على راس القياده الفنيه للنادي الاهلي. لازم اديله الفرصه، لازم اديله اللي هو يكمل الماتشات دي كلها، لازم يلعب المباراه الاخيره. ده رايي انا، ده رايي انا. لكن لحد الان مجلس الاداره لسه ما استقرش. قلت لك ان الموضوع لسه فيه 10 ايام، لسه ما استقروش. وارد ان عماد النحاس يكمل، وارد ان خوسيه ريفيرو يكمل. كل الحاجات دي هنشوفها في خلال ال10 ايام. فانا بقول لك اتمنى ان عماد النحاس هو اللي يكمل معاك، وباذن الله النادي الاهلي في حال تتويجه بلقب الدوري وهو قريب بنسبه 95%. الدوري ده يا جماعه السنه دي ده يسمى بدوري عماد النحاس. الراجل ده هو اللي يعتبر جاب لك الدوري من فرقه خسرانه افريقيا، من فرقه مركز تاني في الدوري مع رحيل مدرب. الاجواء مش افضل حاجه، لكن لما دخلنا لعبنا الثلاث اربع ماتشات اللي فاتوا وتعثر بيراميدز ركبنا الجيم، ركبنا جدول الترتيب. فلازم ولابد استمرار عماد النحاس في مباراه فاركو. هنشوف الايام اللي جايه ايه اللي هيحصل وايه اللي هيبان، ولكن انا بقول لك اتمنى بقاء عماد النحاس. طيب نيجي بقى يا جماعه على الموضوع الثاني، والموضوع اللي هو ازمه بيراميدز. وبيراميدز هل هيلعب مباراه سيراميكا ولا لا؟ النهارده يا جماعه نادي بيراميدز بيدرس الانسحاب من مباراه سيراميكا. نادي بيراميدز عايز ياجل مباراته امام سيراميكا يوم 28. بيراميدز عايز يعمل ملف كامل بسبب عدم خصم 3 نقط من النادي الاهلي بعد ازمه لقاء القمه. وما اعرفش يعني اللائحه اللي اتعملت يعني فيها خربطه كتير، لكن رابطه الانديه طبقت اللائحه، واللائحه فيها بند بيقول لك عدم خصم 3 نقط في نهايه الموسم. وده اللي اتطبق وده اللي اعتمد عليه لجنه التظلمات. وكده النادي الاهلي خلاص يبقى الوضع كما هو عليه، النادي الاهلي في جدول الترتيب في الصداره. فبيراميدز شايف ان هو كده اتظلم. بيراميدز عايز يروح للمحكمه الدوليه، عايز يرفع قضيه، وكذلك الزمالك برضه هيساعده. وبيراميدز بيفكر في مباراه سيراميكا الاخير ما يلعبش، وفكر اللي هو يدي الدوري للاهلي كده. للدرجه دي يا جماعه انتوا بتحبونا؟ مش عايزين تلعبوا الماتش كده وتدي الدوري للاهلي على المرتاح؟ فانا اتمنى اللي هو يحصل. بصوا يا جماعه، هتقول ان بيراميدز بيلعب بيمثل مصر، وبيراميدز عنده مباراه نهائيه، وبيراميدز عنده هيسافر جنوب افريقيا. انا معاك في كل الحاجات ديت، ولكن لازم وانت بتتكلم تحط النقط فوق الحروف. مباراه الاهلي وفاركو وسيراميكا والبنك وسيراميكا وبيراميدز الاثنين الجوله الاخيره ما ينفعش خالص على الاطلاق ان انا العب جوله اخيره ده يلعب يوم وده يلعب يوم تاني، او ده يلعب في توقيت وده يلعب في توقيت تاني. مستحيله. لمبدا او لتحقيق مبدا تكافؤ الفرص في جميع دول العالم، الجوله الاخيره لو الاثنين المنافسين قريبين بتلعب في توقيت واحد. ما ينفعش ان انا اجل مباراه سيراميكا. ايضا ان مباراه الاهلي مع فاركو ومباراه سيراميكا مع بيراميدز الاثنين الميعاد يوم 28 مايو متحدد من قبل خروج الاهلي من افريقيا. يعني الاهلي كان معاه فرصه اللي هو يوصل نهائي افريقيا، وبيراميدز وصل نهائي افريقيا من قبل الاثنين ما يوصلوا، سواء الاهلي يخرج او بيراميدز يوصل لنهائي افريقيا. مباراه سيراميكا كانت متحدده، يعني الماتش كان متحدد من قبل ما نعرف مصير الاثنين ايه. ايضا ما ينفعش ان انا العب ده يوم وده يوم، الاهلي يواصل الاهلي ما يواصلش، الميعاد متحدد. فهنا ما فيش فيها خالص مجامله للاهلي.
هنا مفيش فيها اللي انا باجي على بيراميدز. وايضا تخيل معايا لو المباراه اتاجلت من 28 اتاجلت، بيراميدز عنده يوم السبت اللي جاي مباراه الذهاب يوم 24 والعوده يوم 1. طب خلينا انا اجلت مثلا مباراه يوم 28 اجلتها، لعب مباراه الذهاب هيروح ويجي، مباراه 28 اتاجلت. طيب هتاجل يوم كام؟ هو عنده مباراه يوم 1. هتأجلها امتى؟ طبعا مش هينفع تلعبها يوم 29 ولا يوم 30، لا هتلعبها بعد مباراة العودة. يعني المباراة هتتلعب بعد ماتش العودة. أنا عندي النادي الأهلي بعد مباراة فاركو يوم 1، النادي الأهلي سيغادر إلى أمريكا يوم 4/6، وعندي مباراة مع باتشيكو يوم 8/6، وعندي أول مباراة مع إنتر ميامي يوم 14/6. فهلعب إمتى الماتش؟ هسيب الجولة الأخيرة متعلقة لحد ما الأهلي يرجع من أمريكا؟ هل ده يعقل؟ وهسيب سيراميكا قاعد واجيبه بعد ما الأهلي يرجع أقول له تعالى أنت عندك ماتش مع بيراميدز، واجيب الفاركو، اجيب فاركو واسيبه قاعد واجيبه بعد كده اقول له تعالى انت عندك ماتش مع الأهلي؟ هل أنت شايف السيناريو؟ فطبعا هنا وقت صعب جدا اللي أنت تأجل مباراة بيراميدز وسيراميكا. مش عايز بقى بيراميدز يلعب المباراه ويسيبها ويخصم 3 نقط ويطبق عليه زي ما طبق على الاهلي، اهلا وسهلا. ده شأن داخلي ما بين بيراميدز وادارته. تلعب المباراه وما تلعبش المباراه anyway براحتك. لكن عشان ما حدش يضحك عليك ويقول لك اصل انتوا كنتوا بتاجلوا الاهلي، النادي الاهلي في ايده في عام 2019 وعنده مباراه مع الاتحاد السكندري ببرج العرب، بعد ما خلص المباراه طلع على جنوب افريقيا عنده مباراه مع نادي صن داونز، مباراه الخماسيه. النادي الاهلي خسر 5 ورجع. كنا بنتمنى ان انت تدي اسبوع راحه للاهلي عشان عنده مباراه قويه وعنده مباراه صعبه وانا خسران نتيجه تقيله فمحتاج ان انا اعوض. اتحاد الكره ما وقفش مع النادي الاهلي، حط لك مباراه مصر المقصه في النص. لعبت السبت مع صن داونز، رجعت لعبت الثلاث مع المقصه، لعبت السبت مع صن داونز او الجمعه مع صن داونز، فحط لك مباراه المقصه في النص. هي مباراه نهائي وكل حاجه، والاتحاد بيقول لك ان انت لما تصعد مباراه نهائي وعندك ذهاب وعوده ما تلعبش مباراه في النص، ولكن اللائحه او النتيجه او تاريخ وميعاد مباراه فاركو والاهلي وبيراميدز وسيراميكا متحدده من قبل مباراه او من قبل بيراميدز ما يوصل للنهائي. فدي ما فيش فيها تلاعب في النتائج، ما فيش فيها مبدا عدم تكافؤ الفرص، ما فيش فيها اي ده تكافؤ الفرص او عدم تكافؤ الفرص هيحصل لو انت اجلت مباراه بيراميدز وسيراميكا. لكن دلوقتي بيراميدز امام اختيارين، الاختيار الاول لما تلعب المباراه يوم 28 وكده كده انت عندك النهائي العوده في مصر 29 عندك هتلعب مباراه سيراميكا يوم 28 29 30 31 3 ايام، وهتلعب يوم 1 نهائي لقاء العوده. في 3 ايام اهو انت داخل الارض 3 ايام وتلعب في الرابع اللائحه. فهل بقى بيراميدز ينسحب او ما ينسحبش؟ ده حاجه ترجع لهم، واتمنى ان هم ينسحبوا ويخسروا ال3 نقط علشان يبقى احنا كده خدنا الدوري في المرتاح، وباذن الله يكون الدوري في الجزيره واللقب رقم 45. اسف على الاطاله، ده بس الموضوع اللي كنت حابب اتكلم مع الناس فيهم. اتمنى الاشتراك في القناه والدعم لينا، اضرب لايك عشان الفيديو يكبر ويوصل للناس كلها. السلام عليكم.